لذلك فرح المشركون بانتصار الفرس وفرح المسلمون بعد ذلك بانتصار الروم. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، لاحظ أن النص القرآني إيش بيقول ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. كانت هناك إشارتان جميلتان في هذا النص. الإشارة الأولى أنه مع انتصار الروم على الفرس انتصر المسلمون لأول مرة فعليا في أول معركة كبرى بينهم وبين المشركين، ففرح المؤمنون بنصر الله في ذلك اليوم، وكان ذلك في غزوة بدر. النقطة الثانية، وهي نقطة لا يلتفت إليها كثير من الناس، النص القرآني هنا له إشارات سبحان الله العظيم بين هزيمة الروم وانتصارهم فعليا أقل من 10 سنوات، هذا الكلام معروف، لكن بين خروجهم من مدينة القدس وعودتهم إليها مرة أخرى 13 سنة أيضا. وفي نفس الوقت كان بين انتصارهم، أول انتصار الذي نص عليه القرآن ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله، بين أول انتصار للروم فعليا وبين دخول المسلمين لمدينة القدس كان أيضا 13 سنة. نفس المساحة الزمنية حددها القرآن الكريم بهذه الإشارة اللطيفة الربانية. فهذه الآيات فعليا عند التفكر فيها نحن نتفكر في آيات عظيمة جدا، يعني تتمايز وتبدأ بالتكرر على مر الزمان. واليوم فعليا نستطيع أن نستوعب كيف كان النص القرآني وما زال فعليا لا تنقضي عجائبه من خلال هذه الآيات العظيمة. فبالتالي يومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله في حالتين، سيفرحون بنصر الله في نفس ذلك اليوم، وسيفرحون أيضا بنصر الله في نفس الفترة الزمنية سيكون دخولهم إن شاء الله إلى مدينة القدس التي هي المكان المقدس الثالث في الإسلام.